أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولو أن قرآنا سيرت به الجبال أو قطعت به الأرض أو كلم به الموت بل لله الأمر جميعا أفلم ييأس الذين آمنوا أن لو يشاء الله لهدى الناس جميعا ولو أن قرآنا سيرت به الجبال أو قطعت به الأرض أو كلم به الموت بل لله الأمر جميعا بل لله الأمر جميعا بل لله الأمر جميعا أفلم ييأس الذين آمنوا أن لو يشاء الله لهدى الناس جميعا بل لله الأمر جميعا بل لله الأمر جميعا بل لله الأمر جميعا أفلم ييأس الذين آمنوا أن لو يشاء الله لهدى الناس جميعا بسم الله الرحمن الرحيم ادخلوا الجنة أنتم وأزواجكم تحبرون يضاف عليهم بصحاف من ذهب وأكواب وفيها ما تشتهي الأنفس وتلذ الأعين وأنتم فيها خالدون بسم الله الرحمن الرحيم والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها
السماء وما بناها والأرض وما طحاها بسم الله الرحمن الرحيم ربنا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا ربنا